لو أطفالك فوضويين وبيشيلوا كل حاجة من مكانها وبيرموها على الأرض زي اللي في الصورة كده، يبقى الفيديو ده جالك في وقته. معلش، أنا عارفة إنه منظر صعب قوي، ربنا يكون في عونك، بس عايزاكي تستحملي وتصبري شوية عشان أطفالك محتاجة تتعلم الترتيب. بس أهم حاجة هتعلميهم الترتيب إزاي. بس قبل ما أقولكوا هنعلمهم الترتيب إزاي، عاوزة أقولكوا إن إحنا ممكن نبدأ نعلمهم بداية من عمر 2.5 سنين. ممكن ما نلاقيش استجابة، بس أهم حاجة نستمر. وأول خطوة إننا نعلمهم إزاي يرتبوا، مش بس نقول لهم أمر وخلاص، لا، إحنا ننزل ونساعدهم بإيدينا ونوجههم بعض التوجيهات أثناء المساعدة دي. وتاني خطوة إننا نوفر لهم أدوات يرتبوا بيها. الأدوات دي تكون سهلة الاستخدام وفي نفس الوقت تكون آمنة على الأطفال. وتالت خطوة هنوفر لأطفالنا أماكن مخصصة ليهم ولأدواتهم علشان يشيلوها فيها وعلشان يحبوا النظام ويتعودوا على الترتيب. ورابع خطوة، بلاش نطلب من أطفالنا الكمال، خلينا دايما مصدر تشجيعهم وتحفيزهم، وبلاش نعاقب الأطفال أو نسمعهم كلام يضايقهم.